السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طاكوس منزلي بالخبز ديال الطاكوس اللي شاركت معكم حتى هو. ان شاء الله تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير ويعجبكم ان شاء الله. المقادير اللي غنحتاجو في طاكوس منزلي: غنحتاجو هنا الشرائح ديال الدجاج، انا قطعتهم شرائح طوال. غندير عليه واحد دانون مسوس، ياغورت مسوس. عندي هنا ربيع عندي القزبور والربيع والثومه والملحه، دكيتهم في مهرس. عندي هنا في التوابل خرقوم، ورقه موسى، تحميره، البزاز، كنجبير والسودانيه حار. هذه السودانيه اللي كما كتعرفوا اللي شاركت معكم الطريقه ديالها. غنخلط كاع المكونات مع الدجاج. هاد الياغورت مسوس كيعطي التشرموله مع الدجاج واحد المذاق اللي رائع. غنخلطو وغنخليه يتشرمل ليا شويه مع هاد المكونات اللي درت. وغندوز معكم المقادير الاخرى. عندي هنا مطيشه تاهي مقطعه شرائح، فلفله خضراء، بصله، جوج بصلات كبار مقطعين شرائح. عندي هنا الخس، وهنايا هذا هو الجبن اللي كنت حضرت معكم في الدار. هو هذا انا كان عندي، درتو في المجمد تا بغيتو وجبدتو، وهو حتى هو غنخدم به اليوم. من بعد ما تشرب ليا هذه واحد شويه غندوز ان شاء الله للطريقه ديال التحضير. غندير جوج معالق ديال الزيت العاديه، غندير عليها البصله، نخلي البصله تشحر. هنا البصله كتشحر غندير عليها واحد القريصات الملح باش تطلق ليا البصله. وهنايا في هذا الكاسرو غنشارك معكم الطريقه باش غنديروا الكيتشوب. هنايا عندي مطيشه مغسوله وقطعتها على 4، وغنديرها هنايا طيب. عاد غنوريكم ان شاء الله اشنو غندير ليها. غنشحر البصله، من الاحسن تقطعوا هاد العناصر اللي خدامين بهم، تقطعوهم هكا فرونش طوال هكايا باش يجيكم في الطاكوس في الداخل هكا طوال. هنا البصله غير تشحر مزيان، غنزيد عليها الدجاج اللي شاركت معكم الطريقه باش ترملتو. وهنايا راه في المقادير نسيت ما قلت لكم بطاطا فريت. انا قطعتها ودرتها في الماء سخون، درت عليها واحد المعلقه ديال الخل وشويه الملحه وخليتها، وغنقليها حتى هي. غندخلها في هذه الوصفه ديال الطاكوس في الداخل. كيف كنعرفوا راه هو كتكون فيه بطاطا فريت في الداخل وكتقدم معاه، كتعجب الدراري الصغار وفي الحقيقه كتعجب الدراري الكبار. هنايا كيف كتشوفوا البصله تشحرت، غندير عليها الدجاج. شوفوا تبارك الله كيتشرمل. انا راه خليته هنايا بحال نتوما الا بيتو تخدموا به ما فيها باس، تشرملوه في الصباح وتخليوه حتى العشيه الا بيتو تخدموا به، او في الوقيته اللي غتخدموا به غتلقاوه شحال يكون مزيان. غنخلطو مع البصله هو راه دغيا كيطيب. ومن الاحسن كيف كنعرفوا الصدر ديال الدجاج ما نطيبوش، ما يطيبش بزاف، حيت الا زاد على الا فات الطياب ديالو كيرجع قاسح. العكس فاش كيكون كنديروا ليه القياس ديال الطياب، غير كنمسوه بانه راه رطب
راه كيكون صافي واجد. هنايا مطيشه كيف كتلاحظوا راه بدات حتى هي كطلع، بدات كطيب. انا غنغطيها باش يرجع ليها داك البخار ديالها ونخليها، وملي غطيب غنطحنها وغنصفيها في الصفايه باش تحيد منها ديك الزريعه. غتبقى ليا غير ديك مطيشه هكاك رطبه. وعاد غنقول لكم اشنو غنزيد عليها باش تولي كيتشوب. والمايونيز حتى هو راه حضرته، غنوريكم كيفاش طلع ونوريكم الطريقه ديالو. غنخلي الدجاج هنايا تيتشحر ياخذ الطياب، عاد نزيد عليه الفلفله ومطيشه. كيف كتلاحظوا الفلفله طاحت هي ومطيشه. هانتوما شفات معنا هاد لاصوص اللي كتبقى هنايا ماشي مشكل نخليوها، ولا بينا تزيد توكل حنا كنخليوها على العافيه. ولكن راه الدجاج راه طاب. هانتوما كيف كتلاحظوا غير يكون الدجاج رطب صافي راه طاب، ما نخليوش يفوت الطياب ديالو باش ما يجيناش قاصح. وهنايا صلصه الكيتشوب اللي بغيت نحضر معكم الطريقه ديالو. هنا راه طحنتها في الطحانه اللي كنطحنوا بها الكفته ديال السردين، وصفيتها في الصفايه اللي عندها اليد. وهنايا ها هي كيف كتلاحظوا انا درت هنايا واحد نص معلقه ديال الطماطم مركزه. كون الاختيار، الا ما بغيتو ديروها ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. هي كتزيد تعطيها داك اللون الاحمر. علاش كنصفيها؟ باش تحيد منها ديك الزريعه تولي هكا رطبه. غنزيد ليها واحد المعلقه صغيره ديال الخل كتعطيها ديك الحموضه. ويقدر ديروا معاها الحامض. غندير واحد 2 معالق صغار ديال السنيده حيت ولدي كيبغيها كتعجب الدراري الصغار. وكيف كتعرفوا راه صحيه، ولكن من الاحسن نديروها الكميه اللي غناكلو حيت ما فيهاش مواد حافظه ما كتصبرش معنا. يقدر يصبر لكم داك النهار والغد ليه وصافي ما تصلحش مازال الاكل. ها هي انا غنخليها غير تخطى لي هنايا وغنخليها تبرد، ندخلها الثلاجه ولا نخليها على برا على حسب نتوما وقتاش بغيتوها. انا هي اصلا راه طيبه، انا كنبغيها غير تخطى. وحيت ما كنديروش ليها الماء فاش كنسلقوها، راه غير داك الماء ديالها كطيب فيه، يعني ما كنحتاجوش اننا نخليوها تتشرب اولا توكح. راه غير كنحركوا حتى العناصر حتى كينسجموا لينا. عندما كيف كتشوفوا كيبانوا شي فقاعات هنايا، اذا راه خاطره. وما ننساش نحرك معايا الدجاج والفلفله ومطيشه اللي غنحتاج في هذا في الطاكوس ديالي. البطاطا راه درتها حتى هي درتها تقله صافي. هنايا راه غنطفي عليها وغنطفي حتى على الكيتشوب ديالي. كيف كتلاحظوا غير كيبان لكم هكا كيطلعوا هاد الفقاعات بحال هكا راه طاب. كيف كتلاحظوا هكا غنطفي عليه وغنحطوه في شي حاجه باش يبرد. ونتلاقاو ان شاء الله فاش يبرد وفاش نبدي نعمر الطاكوس ديالي. هنا ان شاء الله غنشارك معكم طريقه باش غنوجد الطاكوس ديالي. هنايا كيف كتلاحظوا انا صيبت المايونيز انا كنحضرو غير في الدار. عندي بيضه كتخرج ليا تقريبا زلافه، خاصها شويه عنها تعمر وكيطلع كيف كتشوفوا خاطر. الا بغيتوا الطريقه ديالو ان شاء الله نشاركها معكم شي نهار. هنايا خلطت الفرماج اللي هضرت لكم عليه في المقادير مع الدجاج ومع الفلفله ومع مطيشه. وعندي بطاطا فريت وعندي الخس. انا خدمت شي وحدينات هنايا غنشارك معكم. هاد الاخرى غندير واحد المعلقه ديال المايونيز، غندير عليها واحد المعلقه ديال اللحم ديال الدجاج مع الفلفله. غندير هاد البطاطا فريت بالنسبه لكم اختياري، الا ما بغيتوش ديروها في الساندويتش تكتفيو بها تحطوها مع التقديم. غنطوي الجهه على هادي وهادي على هادي. انا كندير ليها واحد الطريقه، وحدين كنديرهم بحال هكا والاخرين كنطويها غير من هنايا كيف كتشوفوا. كنطويها بحال هكا وكنديرها تميكسا ليا في هذا في آلة ديال البانيني. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش آلة ديال البانيني راه يقدروا يديروها في المقله الثقيله والمقله في الطيفه وينقصوا ليها مهيله العافيه
ويحطوا عليها شي غطاء ديال شي حاجه حتى تبريصه، ويعاودوا يردوا الجهه الاخرى راه كتطلع بحال. انا هنا درت وحدين هنايا في البانيني كيف كتلاحظوا، راه مازال ما شدوش ليا اللون اللي بغيت. غنعاود نخليها ونرجع لكم ان شاء الله في اخر الفيديو نوريكم كيفاش طلع لينا الطاكوس ديالنا. هكا كتطلع الوصفه ديالنا ديال اليوم، طاكوس منزلي، مكونات بسيطه، مكونات متوفره عندنا في البيت. وكيما شاركت معكم الخبز ديال الطاكوس، وشاركت معكم الكيتشوب. كيف كتلاحظوا هذا هو الكيتشوب اللي حضرت معكم انتما، كيجي كيتشوب زوين ولذيذ. والمايونيز كما قلت لكم، الا بغيتوا الطريقه ديال المايونيز نشاركها معكم. وهذه صلصه حاره بالهريسه تاهي اللي شاركت معكم الطريقه ديالها. وان شاء الله جربوا حتى نتوما الطاكوس ويجيكم زوين ويجيكم لذيذ وكيجي رائع. وهذا هي واحد طاكوس كيجي من الداخل كيف كتلاحظوا، كيجي بنين وصحي. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.